السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. قبل شوية سوينا عرض خاص لزبائن المفرد، اما هذا العرض راح يكون للصالونات ومراكز التجميل وجميع الكوافيرات. package كامل للرموش كل متعلقاته. نبدي، هذا خاص بالكوافيرات، مراكز تجميل، صالونات. 5 أزواج من الرموش 3D، سائل لبناني مكثف ومطول للرموش، mascara gel، رموش شعر طبيعي 100%، مقص. بالمناسبة المقص ما يستخدموه يقصرون بيه الرمش، لا، لكن إذا كان الرمش المسافة يعني العين صغيرة والرمش حجمه كبير ياخذون من الجانب. رموش ثلاثية، شعر طبيعي 100%، رموش 3D، لاصق رموش كوري أصلي لمدة أسبوعين يبقى، ملقط لتركيب الرموش، قلاب رموش، رموش مغناطيسية، ورق فاصل للعمل، رموش فل، شعر طبيعي. بالمناسبة تنقص هذا العرض مادة بعد اللي هو لاصق رموش أصلي اللي يسموه أبو ال6 أشهر. بالمناسبة هو ما يبقى 6 أشهر، تسميته أبو ال6 أشهر، تقريبا يبقى 3 أو 4 أشهر. كل هذا العرض صالونات تختارون أما حقيبة من شركة ميبيلين نخلي لكم بها العرض، أو من شركة جلارنز نخلي لكم بها العرض. هذا العرض كله، هاي المجموعة سعرها 100,000 دينار، خاصة بالصالونات ومراكز التجميل. هذا الدعم للمراكز وللصالونات اللي تتعامل ويانا بالشورجة ومن خلال الصفحة ومن خلال زيارتهم لنا، هذا يكون دعم لهم انه جمعنا كل اسعار هذه المواد بسعر الكلفة وحطينا ربح واحد، لذلك راح يفرق لهم هواية أثناء الشراء. أهلا وسهلا بكم، كان وياكم أخوكم حيدر درب، يا أهلا وسهلا.